السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلة الجمعة نسمع ونرى وسائل التواصل الاجتماعي تكتظ بالصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا أمر جميل. ولكن ما معنى الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهي من الأعمال التي تكون ليلة الجمعة، أي من صلاة المغرب يوم الخميس إلى صلاة المغرب يوم الجمعة؟ الله عز وجل يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة الله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أي الثناء عليه في الملأ الأعلى، وصلاة الملائكة أي الاستغفار. وهنا يتبين منزلة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عند الله، فالله عز وجل يريد له الثناء في العالم العلوي والعالم السفلي، وهذا منزلة عظيمة. بل إن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال أنه سمع النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. بل لابن مسعود رضي الله عنه أنه قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. ومعنى أولى الناس بي يعني إيمانا ومحبة وتطبيقا للشرع لسنته عليه الصلاة والسلام. فحري بنا جميعا أن نكثر من الصلاة وأن نتأملها. ولكن ما هي الصيغة؟ أفضل صيغة للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أفضل صيغة هي الصلاة الإبراهيمية: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. هذا أفضل شيء. ومن قال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فهذا كذلك حسن. ومن قال اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما فهذا حسن. المهم الإكثار والتأمل والدعاء، فإن في ذلك أجر عظيم. بل إننا نسمع المؤذن ونقول كما يقول المؤذن ونصلي عليه الصلاة والسلام لنطلب شفاعته. فالله بالإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فإنك إذا أكثرت من الصلاة عليه فأنت تحبه. أسأل الله العلي العظيم أن يحشرني وإياكم والمسلمين والمسلمات مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة، إنه على ذلك قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.